يوميات زوجان، قصص أسرية بنكهة كوميدية. طوال اللسان مع مليكة وبلقاس الآن. عندهم الحق الناس كيما يحكوش سرهم، وما سامع بهم حتى واحد. احكي كيما بالقاس راجلي نسمع كاع الناس ومبشع روحهم. الله يصفر لك هلاك الوجه ان شاء الله. بصح انا jamais سمعت ال costume يدير 9 ملايين، ولا هذا diamant ولا ذهب اخي مخلف تشليق. بالقاس وش بيك هكذا؟ سمعت ما على بالك راح تشري الماركة وال qualité ماشي القماش. او هي كيمو كاسواق دايما راشين، جايب لي واحد ما يفرقش ما بين الماركة والفالصو، ما تقعش بين. اسمع المهم خصني ال costume يكون شباب باش نولي كي القمر هكذا باش قدام العروسة الجديدة راك تعرف. كنت هني اهدي، وش بيك انت؟ اصبر، بيك تاكل في روحك وتبص في القارص توري في روحك. خليه ليا السيد هذا نعرفو مليح، دوك نعطو bien comme il faut. راك تسمع؟ والسلعه هذه يشريها عليك كامل غير ما تكسرش راسك. وشنو ما تنساش commission. ديما هكذا كيمو، هذيك عليا برك قول لي قيم لنا شوية السلعة، رانا نديرو في التجارة لهنا. يا خلاص كنت هني. واش قلت؟ سي كيمو. ندي واحد واشنو ريقلونا ونتكلوا على ربي. ما راناش جيران في باطل سي بالقاس. صح سي كيمو. شوف يا لميا، راني جبت لك parure زيادة على هذيك تاع 100 مليون، وجبت لك المقايس والمحزمه تاع الذهب. هاك يعطيك الصحة بالقاس، على بالك انت la seule chose اللي في حياتي اللي ما حش ندم عليها، على بالي. هو بالقاس يندموا عليه الناس. واه بصح اذا راك تحبني وتعزني كيما راك تقول، دير لي دارك اسمي. وانا وين راكي ساكنة هنا؟ راكي ساكنة برا اخي، ما راكي ساكنة في البرارك، هذه هي دارك. لا بالقاس، انا راني حابة الدار باسمي انا وياك، ماشي دار الناس الكريه. الصبر على بالقاس يدير لك في الدنيا دنيتين. ودرك نقعدو نحكو غير على الدار. يشرب يشرب. على حساب واش قال زيزو نغيب نهار ولا يومين، واليوم رانا في الثالث مع العشية وبالقاس مازال ما بانش. مليكة راجلك ضاق الدراهم ولا مرفه، الله غالب ما يقدرش يقعد في الدار، يحب les voyages، من داك ينسى ولادهم، من داك ينسى نساهم. شوفي على نساهم هذه لا غا بالقاسي ما يفرطش فيا، نفت معاه الحلوة والمرة ملي كنا في البراكه. يا مليكة والفي مانيش نقول لك بلي زعما ينسى نساهم، ينسى تولي ما كاينش كاع في راسو، تولي غير في راسو غير الجري البلايص الشابين. شوفي حبيبه، انا صراحة ليك الله انا نحكي لك باه نفرغ قلبي، راني مغمومه بصح راني طولت نروح نطيب عشاتي، خدت على بالي بالقاس دوك يجي. على خير حبيبه. السلامة. بسم الله الرحمن الرحيم. درت لي قلبي يا لطيف. خلاص ما كان والو حبيبه. حبيت نسقسيك، شفتك مع ديك المدير تاع مليكة، كاش ما قالت لك؟ وانت من وقتاش تهتم بالاخبار تاع المديرة اللي كتهضر عليها؟ لا دوك نقول لك، على خاطر انا رايح نطرطق واحد البومبه سمع بها كاع الجيران، لا ما على بالكش. ما تقوليش زدتو مسحتو لهم فمهم ثاني هما ثاني. حاشا مازالنا مع داك الشيء، بعدك روحي حبيبه. كون ما جيتش نعرف خروب بلادي. ونقول طير الليل. هكذا. طلعي طلعي، روحي روحي. فاهمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا درا هذا البومبا وشنو نديروها؟ غير تبهديل في الباطنة هذه. هاني جبت البلقاسيلات هاي. ها فرغي فرغي. سخون كيما تحبوا نتايا. عمرتولك نعناع. حطي بصحتك. وانت تعرفين نشرب لاتاي انا بلا الكاوكاو، ورا الكاوكاو. يا بالقاز واش من الكاوكاو راك تهضر عليه؟ ما كان كاوكاو ما كان قضيان، ياك خليت لي هكاك دورو ما خليتهوليش. كيما هذا ما كان كاوكاو ما كان قضيان، وفمك فيه شحم. انا وين كنت انايا؟ كيفاه وين كنت؟ ها كي كنت نعيط لك انت في وهران على تليفونك كان مفتوح، ياك طافي على العام. اواه راكي تشرشيني انتيا، ما كاينش normal. كيف تبدلت عقليتك بزاف يا ملكه، ما كنتيش هكذا في البرارك على بالكي. déjà شوفي ما تخلقينيش. ها درك كاش ما ندير فيك كاش حاجة ونروح منها كاع من ذي الدار. هيا déjà نروح كاع ماشي درك كاش ما. اواه هذا ماهوش normal. على بيها لقيت الرش عند الباب. ها ضربوني ضربه صحيحه. عرفتها عرفتها عرفتها. حلو يتسبب ولا يتقلش لي على ما قلتي يا حبيبه. نهضر معاه ياكلني، يقول لك الصحة ويلقط لي ويحوس لي على السبايب. انا قلت لك نمشي مع ال changement، راجلك ولا مرفه. حبيبه مرفه عليا؟ ياك انا مرته فوت معها الحلوة والمرة. وانتي طليتي له على ال portable تاعو؟ يا حبيبه انا ما فياش هاد الشوفات. اسمعي، راجلك بالك عنده انستغرام ولا عنده فيسبوك ولا عنده حاجة من هاد تاع ال réseau، وهو جاي شوية حابس في راسو، يتسمى راه مادة خام يطيح تمتم على راسو. كيفاه؟ ما فهمتكش. ما تقدرش تفهميني parce que راني في التكنولوجيا تاع الوضعيات المستجدة اللي فاي في الميدان، وانتي راكي راسك في ولا مخك ولا شعرك ولا في نحاس ما يقدرش يذوب تمتم. انا مقول لي لاصقه ونتبع في الحركة كاع تاع الريزوات نفهم شوية. انتي قعدتي ايريري الله غالب، ما تنجميش ديري سلاح في يد الميت، انتي اصلا راكي problème. سكتي حبيبه سكتي، جيت نحكي لك كليتيني واش بيك؟ راكي كل يوم جيتي تشكي لي، على بالك راكي كل يوم خاصني غير نفتح هنا المكتب. يا خلاص ما نزيدش نشكي لك، قلقتك ما نزيدش نشكي لك. لا لا شتكي لي parce que فيها affaire تاع الدراهم تاع الخبز باش ترقديليش عليها. منين داك تهضري هضره خاطيه ماشي كاع في بلاصتها، نهبط لداري خير ليا انا. طريق السد اللي تديك ما تردك كافيه كي انتي كي راجلك. حنا زهري غير في الكواضه هادو ما يفهموش، ما يعرفوا لا تكنولوجيا لا والو، تقول جاي من الفضاء. بصح والو ما نزيدش نفتح لا باب لا والو، صاي sinon نرقد خلاص. ولا نقعد هنايا الدروج نولي يجي نطبقوها. تمرنا على السيد عزيز وعلى بالك. ويستنى وصومه كاطو. عاودي ما تكلخليش ان شاء الله، ما تكلخش صاحبك برك. نخلخلك. السلام عليكم. السلام عليكم. حبيبنا مرحبا بكم. الله يسلمك. باش نقلبوا طوموبيل بسم الله. على بونيطه شاب عزيزو. يا خا بونيطه مهبول، كاين غير les bougies تبدلهم وال vidange بدلو السمانه اللي فاتت. وهي زيزو راهي سخونة هذه غالية. شمن غالية يا خويا؟ السومه هذه عطيتها لك على وجه زيزو. والله ما تلقاها. ايه تمام العزيز يا جات فيها طوموبيل. مبروك عليك. صح والله راني زعفان عليك جارو. علاش راك زعفان؟ واش كاين بيناتنا ثاني؟ علاش؟ زعما نسيت نهار جيت ندومونديك 10 ملايين قلت لك راني محتاج، قلت لي ما عنديش، واليوم تجيب فيها طوموبيل تاع 200 مليون. خمسة في عينيك نهار كامل وانت تتبع في. اي يا اختي انا. اي زيزو نقلبوا الطوموبيل اقبل. باب. شتو غير يذبحوا ياكلوا فينا، نقدروا نركبوا. حط لها اطلع. انا كلاك. يا بالخاص. يا زيزو فيها ال poste. الماتك جاتك شابه. قول والله. والله. وفيها ال poste تاع الكاميرا. تشوف نوضوها. بسم الله. شوف الموتور كشاوي. لا. ملكة. هكذا ديري لي يا جارتي. والله ما حق عليك. زعما انا جايب لك خبر يصوفيك وانت تغلق عليا الباب ياك. شوف ادي اخبارك وروح عليا غا من وقتاش نتايا تجيب لي الخبار اللي يفرحوني، ياك دير لي غير ما في صوت تروح. صار هكذا. وقيلا تي نية الله نتاع الصح. اسمعي يا مرا، الماء راهو يمشي تحت رجليك وانت لا خبر. الماء يمشي تحت رجليا يا والعين تاعي غلقتها. كيما واش عندك؟ قول لي. حابة تعرفي؟ اما لا درك نقول لك. راجلك هذاك رجل اعمال كيما تقولي عليه انت، اللي نهار كامل وانت تدعي به وتهضري غير عليه. على بالك واش دار؟ راني نقول لك على بالك واش دار؟ واش دار؟ اما لا دوك نقول لك. يا وتزوج عليك بدلك بمرا واحدة اخرى، واللفعه راهي تدور غير هنا. قصد تزوج عليك. ايوا القاس. ملكه ملكه ملكه. واش كاين؟ والله ماني عارف يا بشير، على بالك دوك كنت نهضر معاها وحسها تقطع، ما فهمتش. سير كاش ما قلت لها كاش خبر وراها تشوكات. اسمع، دركا تروح تطلع عند حبيبه باش تقرب منها، فاهم؟ على l'affaire، وباش هي كي تهبط يحصل فيها كلش. يطلع. يا خلاص. غاول غاول.